السلام عليكم سيدتي الجميلة، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا دائما بخير وعلى خير. سيدتي اليوم غادي نعطيك بعيد على الماسكات، ولكن غنعطيك باش تحافظي على صحتك. دابا كنشوفوا ان المرض انتشر، بدا كينتشر عاوتاني بقوة. كاين واحد الريح كيدور، هو انه السعال. ديك حنا كنقولوا الكحه الصعيبه، كل شي صغير كبير كيكح. يعني السعال بواحد القوه داخل منتشر، قسما بالله العلي العظيم. هاد الوصفه اللي غادي نعطيك كتحيدو في مره، ماشي كتخفو، لا كتعالجو. هذه وصفه لمعالجه السعال اللي هو قوي، اللي قوي. كيبقى بنادم كيكح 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 كيكح، ما حتى تيتخنق. هاد الوصفه اللي غنعطيك قسما بالله مجربه مني شخصيا، درت لها الوالده ديالتي، جاها داك السعال تخلعنا عليها، درناها ليها ما بقاش فيها. الاخت ديالي دارتها يعني الناس اللي كتعرف، دارتها لواحد السيده كبيره في السن ديالها، تاني ما بقاش فيها. يعني تشربيها غير 3 المرات ولا 4 كيمشي في مره. وصحيه لجمالك سيدتي، لجمالك ولصحتك. حافظي على راسك غير بيديك، انتي غتعرفي اشنو غادي ديري. اللي هي واحد الشوربه خفيفه وسهله، يعني هي ما كتجيش خايبه، كتجي فيها واحد اللذه، غير هي كتكون مسوسه. ما ديريش الملح نهائيا. بزيها على راسك وشربيها. والناس اللي تيجيهم المرض، يعني ديال هاد الوباء هذا، وتيكون فيهم تمشي لهم الشم والذوق، قسما بالله تيغيرجع لهم غير بهاد الوصفه هادي. غيرجع لهم الذوق والشم ديالهم بهاد الوصفه اللي هي مجربه. وقلت لك خفيفه خفيفه، يعني ما هياش شي حاجه كبيره، ما هياش شي حاجه غاليه، خفيفه ظريفه. كتكون ليا اول مكون اللي هو رئيسي، حنا كنعرفوه راه مكون قوي، او انه مضاد حيوي، وانه يعني بحال كتاخدي لونتيبيوتيك، هو البصل. هاد الشوربه هادي خاصه شوربه البصل، اللي هي زوينه لذيذه ماشي خايبه، ويعني حتى الصغار والكبار يشربوها. غير هي الملحه ما كتكونش، كتكون مسوسه وصافي. اما اللذه كاينه فيها واحد المذاق. غادي نعطيكم الوصفه كيفاش دايره، وقسما بالله قلت لكم ما يبقى السعال. انا كنقسم بالله، علاش؟ لان عارفاها وعارفه الفعاليه ديالتها. وسيدتي مزيانه حتى لصحيحتك، يعني واخا كاع ما يكونش فيك السعال ديريها، غتحميك من هذا الوباء اللي هو كينتشر بواحد القوه. غادي تحميك سيداتي. شربي هاد الشوربه هادي، بقاي ديريها لكل وليداتك، كل الزوج ديالك، ديريها في البيت ديالك، بقاو تشربوها، اللي هي جد رائعه جد رائعه. قلت لك كتكون ليا من البصل. غديري واحد 3 ديال البصلات كبار او 4 ديال البصلات كبار، ياك. غتشدي الباديان اللي هو هذيك النجمه، حنا تنسميوها النجمه، الباديان. غتشدي واحد 4 ولا 5 ديال الحبيبات ديال الباديان. كذلك غتشدي واحد يعني كميميس شويه ما بين يدك، يعني كذلك 5 6 هذا ديال القرنفل. سهله. 3 البصلات او 4 مقطعين. غدير واحد 4 ولا 5 ديال الباديان. والباديان كله واخا كاع تكثري منه ماشي مشكل. الباديان كيطلق ليا واحد اللذه زوين. اصلا الباديان غزال كيحافظ لك على الجمال ديالك. واي سيده بغات تبقى دائما صغيره وجميله تبقى دير تيزان ديال الباديان، تبقى تشد الباديان، تكب عليه الماء غليان وتبقى تشربو بحال كتشرب الشاي. الباديان راه جيد للمراه، لجمالك سيدتي، لصحتك سيدتي، يعني الصحه ديالتك كتبقاي دائما راشقه، ودائما كتحسي براسك انك باقه في الثلاثينات الربعينات. واخا كاع تكبري تقولي 60 سنه 70 سنه شربيه. لا كنعرف واحد السيده قسما بالله العلي العظيم الا كتشربو وحسات براسها صغارت، حسات براسها ولات كتحرك، ولات ما بقاش كتسخف، ما بقاش. الباديان اللي هو النجمه، اللي ما كيعرفش الباديان كيعرفها بالنجمه، نجمه الارض تنقولوا ليها. شوفي سيدتي، 4 بصلات
اولا 3. غديري واحد الكموسه، يعني واحد الكميشه ديال الباديان، يعني واخا تكتري منه ماشي مشكل. القرنفل ما تكتريش منه بزاف، غادي ديري واحد 5 ولا 6 ديال الحبيبات ديال القرنفل ياك. غتغليهم، غديريهم في الماء، غتعمري عليهم الماء، لان الشوربه غادي تشربي معاك الناس اللي معاك في الدار. غتكتري، غديري الماء اللي بغيتي، يعني غديري 2 لترات ديال الماء، اولا اقل اولا اكثر، المهم كيف ما بغيتي نتيا. واخا تجي خفيفه واخا تجي ثقيله، بحال بحال. المهم الشوربه عندي فيها طيب فيها البصل والباديان والقرنفل. هذاك الشوربه سيدتي غتشديها، غتخلي ديك البصله حتى طيب ياك. غطيب، غتشديها، غتحيدي منها دوك المسامر ديال القرنفل، غتحيديهم. غتحيدي كذلك دوك الباديان، دوك النجيمات ديال الباديان كذلك غادي تحيديهم. غتبقى لك غير البصيله وديك النكهه ديالهم، ديال النكهه ديال القرنفل وديال الباديان. هذيك البصله والماء غتشديهم، غطحنيهم، ما ديري معاهم حتى شي حاجه ديال التوابل نهائيا. انا قلت لك غير الماء والبصل والباديان والقرنفل. غتشديهم، غتغليهم مزيان، قلت لك غتصفي، غتحيدي داك هذا القرنفل والباديان وغطحنيها في الخلاط الكهربائي. ملي غادي تبغي تقدميها غتكبي فيها شويه ديال زيت البلديه، زيت الزيتون، غتكبي فيها وغتشربوها، والله ما تبقى فيك الكحه. وكتحميك من هاد الوباء. هذه وصفه خطيره غزاله ومجربه، يعني انا قسمت بزاف، خاصكم تثيقوا وتجربوها. وكتحميك، واخا ما تكونش فيك الكحه سيدتي غير ديريها، غتحميك من الوباء، غتحميك من الامراض، غتحميك من وقت البرد. ملي غادي ديريها غتحميك بزاف. ودابا حنايا كاين واحد الريح كيدور قلت لكم فيه عدوى، كيعادي كيعطي واحد السعال اللي هو قوي وكثير بزاف، يعني تقريبا راه كلشي ولا فيه. من الاحسن سيدتي ديري هاد الشوربه في البيت ديالك، عطيها لوليداتك، بزيها على الوليدات الصغار، بزيها عليهم، ما كيبغيوش شي حاجه مسوسه، غير بزي عليهم وشربيهم. شوفي سيدتي، خاطر زليفه انتي، زليفه راجلك، زليفه راه رائعه، كتدخلي الجسم ديالك، قلت لك واحد الحاجه اللي غتحارب لك الامراض. الجسم ديالك غيبدا يصفى، بحال شربتي واحد ديتوكس، بحال كتصفي الجسم ديالك من السموم. ساهله الا ما بغيتيش الحبيبه ديالي، والله العظيم الا ساهله. يلا اش كتسناي؟ نوضي وجربيها وردي عليا الخبار. اللي فيها الكحه ترد عليا الخبار، من النهار الاول غتبان النتيجه، من النهار الاول غتخفاف، غتبعيها 3 المرات 4 ما تبقاش فيك نهائيا. يلا سيدتي ردوا عليا الخبار، كنتسناكم. السلام عليكم.